واش الاخوان كي دايرين؟ بخير هانيه. المهم، في الفيديو اللي فات وريناكم الشدات ديال الموس ودوزنا ال tour. في هذا الفيديو ان شاء الله نوريكم التكرات. المهم، اش تيخصنا في التكرات؟ كريم ديال الحلاقه، المهم اي نوع، ماشي بالضرورة يكون هذا النوع اللي كان تنخدمو به، وموس ديال الحلاقه، راه وريتكم شدات ديك الساعه، بليرو صغيرة وجلده. المهم تنديرو فوق كلينيكس باش ما نبقاش نلوحوه في لافابو، تنبقى نلوحوه في الزبل. وطاسه صغيرة تنديرو فيها الماء، ما تنكثروش الماء الاخوان، تنديرو قد هكا. المهم، اجي تشوفوا الطريقة ديال التكرات، تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر وما تنساوش تشتركوا في ال page. المهم، كنهزو الكريمة الاخوان بهذه الطريقة هذه. البليرو كنديرو ليها بحال هكا الاخوان، كنفزقوها مزيان في الماء وكنسوسوها بهذه الطريقة هذه، تنبركو عليها هكا باش تساس هكا، باش نرطبو ليه. في الاول تضربيه هكا عادي. صافي، ملي كنزلعو الكريمة الاخوان بهذه الطريقة هذه، كنعاودو نقيسو شوية د الماء وكنحاولو نرغبوه بهذه الطريقة هذه. المهم، اول حاجة الاخوان تنشدو شده عادية اللي وريتكم داك النهار بهذه الطريقة هذه، كنجرو هاد الصبع هذا كيجر اللحم بحال هكا وكنديروها. ما كنحاولوش نطلعوا ليه الموس لهنا. ها انتم دابا غير كنهبطوا. وهنا تاني تنجبدو اللحم. اكثر كيكون عندها الزغب معكس هنا، كنجيو كنمشيو مع الزغب، كنديرو هاد الطريقة هادي الاخوان. من بعد ما كملنا تنجرو تاني اللحم هكا وكنضربو لها الجي. كنضربو هاد الجهة ماشي تندورو لها الاخوان، كنبقاو هنا وكنديرو الشدة اللي وريتكم الثانية بهاد الطريقة هادي، وكتجر ديما ديما هاد الصبع كيجر اللحم بحال هكا وكتضرب ديما، كتضربو ال couche الاول الاخوان لتحت. ها ملي كنكملو غنضربو دابا هكا شده عادية، غنضرب هكا في الاول فاش مازال ما عارفينش الاخوان تبقى ديرو غير هكا ماشي مشكل، هكا حبس، منين تعلم راه تبقى دير هكا. منين انت تكمل تما تيبقى لك هنا كتجر اللحم لاجي كدير هكا. هنا الاخوان باش تضربو كتشد اللحم بحال هكا تزيرو وكدير نفس الطريقة. قليلا هنا راه غادي تضرب بحال هكا. هاد الدبيبينه الاخوان باش تحيدوها بحال هكا بهاد الطريقة هادي، كتحضيرها جرح ليه هنا كتضرب وتهز الموس بهاد الطريقة هادي بحال كديرها. فاستنينا ال couche الاول الاخوان هبطنا لتحت، دابا نحاولوا نطلعوه للفوق ال finition. هاد ال couche الثاني ديال ال finition. هانتوما في الاول طلعنا الموس هكا طالع للفوق، يعني باش نفينيو خاصنا نهبطوه غير هنا لتحت بهاد الطريقة هادي. ملي كنساليو من هنا لتحت، دابا بقى لينا هنا الفوق، غنشدو شدة ديك الشدة الثانية بهاد الطريقة، نجرو اللحم لتحت ونحاولو نفينيو بهاد الطريقة. هنا تاني الاخوان نحاولوا هنا نفينيو لتحت، حيت قبيلة فين ضربنا ال couche الاول الفوق، دابا نحاولوا نضربوا لتحت. بقى لينا من هنا للفوق غادي نشدو الشدة عادية بحال هكا، الشدة الثانية ونطلعو للفوق بحال هكا، ديما نجرو اللحم. فهاد ال couche الثاني الاخوان ديما تنديرو العكس داكشي درنا في الاول. صافي هنا وصلنا لنهاية الفيديو الاخوان، بقينا ال moustache ان شاء الله راه مبغاش يحيدو ال client، خفنا نحيدو نخسرو معاه. في الفيديو الجاي ان شاء الله نشوف لكم شي واحد بيحيد ال moustache وغندير لكم الطريقة باش تكرط ال moustache. يلا تهلاو حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.